السلام عليكم، مرحبا بكم. بالنسبة للكيسان ديال الطابلو راه باقيين فيهم شكيلات ونويعات زوينين، اللهم بارك. كاين هذا اللي كيجينا بهاد الشكل هكا، شي حاجة نقية وزوينه، اللهم بارك. الشكل ديال الكاس، الزليجه هنايا، هذا منقوش هنا، الحجم الصغير، باكية كيكونوا فيها 12 باكية، فيها 12. كاين هذا حتى هو، هاد الزواقه حتى هي راه كاينه اللي كتجينا بهاد الشكل هكا، 12 في الباكيه، شي حاجة زوينة ونقيه، اللهم بارك. راه واعرين، اللهم بارك. الثمن ديالهم راه كيبقى لكم 80 درهم. كاين هاد الشكل حتى هو اللي كيجينا هكا، فيه الالوان مخلطين، هذا كبير شوية، شي حاجة زوينة، حتى هو 80 درهم. كاين هادو اللي كيجيونا فيهم الالوان، يكونوا 2 4 6 8 10 12، كل جوج في اللون كما كتشوفوا. هادو 50 درهم، 50 درهم. هادو زوينين، اللهم بارك، حتى هما نقيين. هاد المارك حتى هي 2، يكونوا 3، 6 غوزيين، البنفسجي و6 بالحمر. الباكيه فيها 12، الثمن ديالهم 50 درهم. كاين هادو اللي كيجيونا فيهم الكحل والبيض، الشكل ديالهم هو هذا، حتى هما كيبقاو لكم ب50 درهم. باكية فيها 12، 50 درهم، باكية فيها 12. هاد la marque حتى هما فيهم 6 كحلين و6 بيضين، ثمن زوين 50 درهم. كاين هادو اللي كيجيونا بهاد الشكل هكا، كاس كبير منقوش، شي حاجة زوينة، اللهم بارك، 50 درهم. كاين هادو اللي كيجيونا بهاد الذهبيين هكا، حتى هما يا 50 درهم. بالنسبة للكاسرونه ديال ال inox، ال pack ديال 5 كاين، ديال الالومنيوم ال pack ديال 3 كاين. هاد البقالي حتى هما راه فيهم جميع العبارات. الناس اللي كيبغيو شي كاس يكون صغير، حجم صغير، شي حاجة مديكوري وصغيره، راه كاين هذا، الشكل ديالو هو هذا، اللهم بارك، نقي، الزاج ديالهم صافي ونقي، الثمن ديالهم 65 درهم. كاين هذا اللي كيجينا بهاد الزليجه هكا، 50 درهم، باكية فيها 12، 50 درهم. هاد الماركة حتى هو باكية فيها 12، 50 درهم. هاد الشكل حتى هو باكية فيها 12، 50 درهم. هذا solde كنا بعناه ب90 درهم، درنا ليهم solde، باقي فيهم شي حاجة قليله، 50 درهم. كاين هاد الشكل حتى هو، شي حاجة نقية وزوينه، اللهم بارك، 50 درهم. كاين هذا يجيونا حتى هو فيه 12، هذا راه فيه الذهبي ديالو وفيه الفضي اللي فيه هذا وريضات هكا بالفضي، حتى هو 50 درهم. كاين هادو ديال الزليجه الحجم الكبير، هذا كاس كبير وباكيه فيها 6، 50 درهم. هادو زوينين، اللهم بارك، يخدموا حتى يخدموا حتى القهوة، يخدموا الا بغيتي تغسلهم في الماكينة ديال المواعن راه ما كيتقشروا، كبار فيهم 6، 50 درهم. هاد ال plat ديال الحلوة، الكوبا ديال الحلوة ديال الزاج، كاينه فيها ال plat وكاينه فيها الغرقه، الثمن فيها ثمن زوين 60 درهم. بالنسبة للقرعه ديال الزجاج راه باقي فيهم هاد الشكل المربع اللي كيجينا مربع، كاين هادي وكاين هادي اللي عندها اليد هنا، الشكل ديالهم راه زوينين، ايطرو كيهزو ايطرو، اللهم بارك، شي حاجة نقية. كاين هادو اللي دايرين هكا مربعين، جينا بهاد الشكل هكا، الثمن ديالهم 20 درهم. هادو كاين هادو الناس اللي كيبغيو شي حاجة emporter ديال الزاج، ديال ايطرو لارو تقريبا، الزاج هادي 13 درهم.